عفية بالبطل. كتدريس بس نعلمهم الحروف وشوية نبذة عن الثقافة اليابانية، يعني شلون ياكلون، طريقة السلام بيناتهم. شكرا، ありがとうございます. وصباح الخير، おはようございます. وتشرفنا بمعرفتك، はじめまして. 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 وتكون طريقتي للتوصيل الحروف ولفظ الكلمة عن طريق شلون ألحنها إلهم، أخليها كلحن بحيث توصل لهم وتظل ببالهم. إي. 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 أو. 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 いちにさん. كل العراق.